السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة جايب لكم فكرة يا جماعة. الفكرة دي يعني تكون يعني هي ايه، مش مستاهلة ان يعني اقولها في فيديو، بس حبيت اقول لكم دي طريقتي. عندي العيال لما بيجي بيقفلوا البيبان، فالباب الباب بيخبط خبطة جامدة. الرفاص بتاعه طبعا احنا عارفين كلنا الأكرة. أنا طبعا عملت حاجة هاجي أوريها لكم دلوقتي. الأكرة أنا هنا لاغي الأكرة خالص، أكرة الباب الرفاص اللي هنا لغيه. فأنا جيت هنا أهو، الحاجات دي بتبقى موجودة في بيبان المطبخ. شايفين كده بيتمسك الباب. طبعا أنا عاملها باتنين أهو، يبقى الباب بيتقفل معايا عادي خالص، بيتقفل معايا عادي. ده بتاع زي باب المطبخ، عامله للباب عشان العيال لما يجي يقفلوا الباب ما يعملش صوت. سامعين الصوت؟ سامعين الصوت اهو. اهو طبعا انا مثبتها بمسامير من هنا، مثبتها بمسامير اهو، وعامل حلقات زي البلاستيك كده اهو عشان زي الباب يقفل معايا كويس. طب ده ايه فايدته؟ فايدته ان ما بيعملش صوت. الخبطة دي بيعمل ازعاج كل شوية. ابقى مثلا انا نايم وخبطة الباب بتبقى ايه شديدة، فبتصحي الواحد من النوم. كون المطبخ جنب ايه، كون ان اوضه النوم جنب الحمام، جنب الحمام بالظبط، فطبعا اي صوت خبط فانا عشان كده غيرت من الرفاص العادي اللي احنا عارفينه هنا اهو الاكرة زي ما وريتها لكم في بداية الفيديو، وجبتها لكم هنا اهو. طبعا حضراتكم انتوا ممكن تعملوا 2 أو 3 على حسب وبيمسك الباب وبيبقى ناعم وحلو ومفيش منه اي خبط او اي رزع. ده كان فيديو النهاردة، حبيت افرجكم عليه. دي طريقة، والطريقة دي بصراحة يعني ريحتني جدا ونفعتني. ممكن حضراتكم تزودوها، تخلوها 3 كمان عشان ايه يمسك اكتر يعني الباب. لكن انا شايف ان الاتنين شغالين كويس. بشكركم، وما تنسوناش يا جماعة في الاشتراك واللايك، وارجو ان يكون الفكرة نفعتكم. وطبعا احنا بنعمل الفيديو ده عشان خاطر نستفيد من افكار بعضينا، عشان ان ايه نستفيد بيها. اهي، شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.